say, tell, speak, talk. كلهم معناهم يقول، بس في فرق بسيط ما بينهم. أنا عبد الرحمن خالد، تعال نشوف الفرق ما بينهم والزيتونة في 30 ثانية. طيب تعال نبتدي بالفرق ما بين say and tell. Say is to express something using words. لا يا شيخ فهمت أنا كده. استنى يا عم. Tell is to give information to a person. A person. يعني tell لازم يجي بعديها شخص انت بتقول له حاجة، سواء بقى الشخص ده كان اسمه موجود او انت حاطط مكانه ضمير، ايا يكن انت لازم يجي بعد tell شخص. طيب say لازم يجي بعديها شخص؟ لا، say انا بقول generally، بس tell لازم يجي بعديها شخص. طيب تعالوا ناخد examples يوضحوا معانا الدنيا دي. What did you say؟ انت بتقول ايه عامة، بس لو قلت what did you tell me لازم me تبقى موجودة. What did you tell me؟ انت قلت لي انا ايه؟ Another example. Say hi to Mr. Perfect. طيب انا لو عايز اقولها بتل هقولها ازاي؟ فكر كده. بالظبط. Tell Mr. Perfect I said hi. يبقى أنا بعد tell حطيت الشخص. Another example. I want to say something important guys. أنا عايز أقول حاجة مهمة يا جدعان. General أنا عايز أقول حاجة مهمة، ما حددتش لمين، أنا هقول حاجة مهمة. فلو هنقولها بtell هنقولها إزاي؟ Exactly. I want to tell you something important. فبعد tell أنا حطيت الشخص، سواء بقى كان pronoun كان اسمه كان أي شيء، أنا لازم يكون موجود. أما في say مش مهم. I want to say something important، أنا ما حددتش أنا هقول لمين، أنا هقوله خلاص. بس كده فل أوي، أنا فهمت. خش بقى على speak وتالك عشان عايز أكمل سكرولينج ده. Speak and talk مفيش فرق كبير ما بينهم، إلا إن speak a little bit more formal، بس talk مش formal قوي، يعني a little bit casual. فلما أقول لك I want to speak with you، هنا الموضوع باين ان هو مهم كده، اللي هو اكيد هتتكلم معايا في حاجه مهمه، لان انت استخدمت كلمه speak اللي هي more formal. لا الا بقى لو قلت لك I wanna talk with you، انا هنا بقول لك انا عايز اقعد ادردش معاك، عايز اقعد اتكلم معاك، اللي هو ايه، اتنين صحاب قاعدين بيتكلموا، اللي هو مفيش بقى اللي هو حاجه مهمه، لا عادي يعني I wanna talk with you. طب ايه هي البريبوزيشنز اللي بتيجي معاهم؟ ده هقول لك اهو، عد معايا. talk to و talk with و talk about، في فروق ما بينهم. اقول لك كده talk to a little bit one-sided conversation. يعني ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ يعني دي اللي هو ايه، يعني في يعني كلام من جانب واحد، يعني كلام من جانب واحد بس هو اللي بيتكلم. يعني مثلا مدير بيتكلم مع الموظف، فبالطبيعي ان المدير هو اللي هيتكلم اكتر من الموظف. مثلا اب بيتكلم مع ابنه، فالاب هو اللي هيتكلم اكتر لابنه. talk with اتنين عادي بيتكلموا، كلام رايح جاي ما بينهم، مش one sided conversation but it's two sided conversation. وعندك speak to, speak with and speak about. و speak بس هي اللي بتيجي مع اللغات، فما ينفعش تقول لي مثلا I talk English. No, I speak English, I speak French, I speak Spanish, I speak Chinese and so on. فما ينفعش تقول لي I talk Spanish, I talk English، ده غلط. قبل ما اقفل الحلقة عايز اقول لك ان الماضي بتاعت الافعال دي، اول حاجة دي مش سيد، هي said. طيب tell ما ينفعش تقول told، هي told. again told. speak الماضي منها spoke. طيب الأخيرة هي regular verb هتحط له ed، بس خد بالك ما تقولش talked، هي talked، t sound كده في الآخر اللي هو talked. بس كده يبقى say بتكلم general، tell لازم يجي بعديها الشخص اللي أنا بكلمه، speak is more formal than talk. بس كده اكتب لنا جمل تحت في الكومنتس وهنصححها لك.